بس انا زعلان منك يا زميلي. ليه يا اسطى؟ عشان ما قلتليش كل سنه وانت طيب. بمناسبه ايه؟ اول امبارح كان عيد العمال وانا عامل. عامل ايه؟ الحمد لله. وانت؟ انا الحمد لله كويس يا رب. لو بتفكري ترتبطي بمصري عشان تريحي نفسك يعني. الراجل المصري ما تاخدهوش على ماله ولا على جماله ولا على عيلته، تاخديه بس على قد عقله. وش يا نبي السلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات احنا بعون الله هنقتله، بعد كده نقطعه حتت صغيره قد كف الايد الواحده وناخده على سطح الواد حماده نغتصبه. لا، هنحطه في اكياس سودا. بعدين نطلع بيه على سطح الواد حماده نغتصبه ونصوره. وكأن الوقت في بعدك واقف ما بيمشيش، وكأنك كنت معايا بعدت وما بعدتيش. تبقى إلي يوم تصومت لك، تبقى حبيب نصيت عني وتوأم روحي، أنا مريضة كنت أمي. يا ناس لا أنا عايزة أتجوز، لا تعبت خلاص، لا أنا مش عايزة أتدبس، لا أصحابي حواليا، لا أنا صعبانين عليا. شوفوا أصحابي اللي اتجوزوا، روحوا شوفوا أصحابي. الفيسبوك والواتساب يوتيوب انستجرام دوشه وزن، حاجه تعصب لفوا شويه، بجد حرام بجد حرام. ايوه انا سنجل عادي مبسوطه ومفيش حد بيقرف فيا، طب ليه سعادتي تكون مربوطه بشبل او راجل او صحوبيه؟ نفرح امتى بالكتكوته؟ كل العيله بيزنوا عليا. اللي البطه نطت في الحله والنجار معدي، فالنمله زعلت، فلما راحوا للراجل الحداد بيقولوا لسه ما خيطش الجلابيه، وازاي هو يقول لي متر السيراميك ب 23 جنيه وكده كده البوهيه اندلقت. نبتدي اول حاجه. بصي، كل ما تبيضي بتبقي احلى زي الرغيف كده، كل ما تبقي فاتحه بيجيلك عريس، تزيدي هنا يجيلك عريس، تزيدي هنا يجوا اتنين، تعملي كده تجيلك ام تلاقي لها. لما تطبل فوق راسك اديها انت كمان تسقيف، ونشوف كده وصلت طولك ما تبينش ان انت ضعيف. ما تاكلش الجبنه البيضه لو كان نفسك في البلوبيف، واصرف كل اللي في جيبك دلع نفسك عيش صريف. والله العظيم انا ما عملتش حاجه للراجل، هو جه عكسني، اديته غزتين وضربته قلمين وبس، ورفشت رميت من النيل. يلا يا شطر. ما تقوليش يا شطر. يلا يا ماما. ما تقوليش يا ماما. يلا يا اموره. ما تقوليش يا اموره. انجر يا بنت. ايوه كده. اللهم اللهم اني اني اسالك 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 زي الجاموسة في أكلتها، وما تسألونيش عن رئتها، بتبات قصاد التلاجة، دي حاجة خارج إرادتها. ما تقولش مح هقتلك متي. أنا آسف. دي عاطفية يا جابر. الحمد لله الحمد لله. صلي على النبي صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. معلش معلش معلش.